السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا والعود أحمد بعد غياب، فنتكلم في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى عن أذكار الاستيقاظ من النوم. أول هذه الأذكار: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. هذا الذكر أو هذا الحديث رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى. الذكر الثاني قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، رب اغفر لي. هذا هو الذكر. من قال هذا الذكر غفر له، فإن دعا استجيب له، فإن قام فتوضأ ثم صلى قبلت صلاته. هذا الحديث كذلك رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى. الآن مع الذكر الثالث. الذكر الثالث أيها الإخوة والأخوات هو: الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره، رواه الترمذي رحمه الله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم